السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وصحة جيدة ان شاء الله يا رب. اليوم مع بعض نشارككم طاجين بالكفته والبيض والجبن. voilà، طاجين ساهل وبنين بزاف، تقدروا يعني ديروه كعشاء ولا كفطور، يعني نتوما كيش ما تبغيو. والحاجة المليحه انه يوجد بالخف ليه، يعني رائع جدا. اذا ما نطولش عليكم، ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وعلى الاعجاب وعلى الجرس حتى يصلكم كل ما هو جديد. اذا ما نطولش عليكم، هنايا كنت كي صورت ما صورتش يعني من البداية، لكن كي غادي نشرح لكم غادي يجيكم سهلة جدا، لان الوصفة سهلة كما قلت لكم، توجد بالخف. هنايا حطوا زيت نباتيه ولا زيت زيتون كما تبغوا نتوما، اذا ولا حتى زبدة الحيوانية. voilà، يعني حطوا حوالي زوج مغارف هكا. المهم زيت زيتون ولا زيت نباتيه مع بصله متوسطه الحجم، شرائح، تقصوها شرائح. voilà، وتزيدوا طوماطيش، حبه طوماطيش حتى هي متوسطه، مش كبيرة مش صغيرة، متوسطه، تربيوها حتى هي. وتحطوا معاهم شوية تاع les épices، تحطوا الملح، تحطوا الفلفل الاسود نص مغرف صغيرة، تحطوا نصف مغرف صغيرة نتاع راس الحانوت، ونصف مغرف صغيرة نتاع فلفل اسود حبه الكحله. voilà، تخلطوهم وتخليهم يتقلاو. نضيف تقريبا نص كاس نتاع ماء يكون مغلي. voilà، toujours نحركو. voilà بهذا الشكل. هنايا غادي نضيف les boules تاع الكفتة تاعي. انا عندي هنا كفته تاع الدجاج، غادي نضيف les boules تاعها نولي لكم. voilà، راني حطيت الكفتة تاع الدجاج اللي عندي. طبعا هاد الكفتة تاع الدجاج راها متبله، فيها الثوم، فيها سكينجبير، فيها القزبر، فيها شوية حبه كحلة، فيها الملح، يعني راها متبله ب les épices تاعها وكاع. غادي نغلق عليهم الان. هنايا كي تحسوا بالكفته نتاعكم طابت، اذا هنايا جزء من الفيديو كان نحذف لي. حطوا البيض نتاعكم. انا هنا حطيت 4 نتاع حبات نتاع البيض. كي طابت الكفتة نتاعي حطيت عليها 4 تاع الحبات نتاع البيض. شوفوا هنا بعد ما طاب البيض، دروك راني ماشية ندير له الفخومه، الجبن هذا تاع الشرائح هذا راني ماشية نحطه فوق الطاجين نتاعي. وهنايا حطيت ال fromage carré كيما هكا، نبلع عليه برك باش يذوب ال fromage ويزيد هذاك الروا شوية يعقد لي. ما درتش بزاف، درت برك نص كاس، لكن ما داك راني منقصه الغاز. دوك نزيد عليه شوية ونخليه يعقد ونشوفوه في الشكل النهائي. والطاجين تاعنا يجي بهذا الشكل كما شفتوا، هاوك الرواية، الكفتة، البيض وفوقها الفرماج، يجي كيما هكا. نتمنى تجربوه، حاجة سهلة وبنينه بزاف. والى وصفات اخرى، مع الف سلامه.